Good day, my friends. كيفكن اليوم؟ How are you today? How is the weather today? كيف حالة الطقس؟ تعلمنا نقول it is snowy إذا كان مثلج، it is windy إذا كان عاصف، it is rainy إذا كان ممطر، و it is sunny إذا كان مشمس. How is the weather today? How old are you? قديش عمرك؟ قديش عمرك؟ كيف منجاوب؟ I am 5 years old، 6 years old، أو 7 years old، أو 10، 10. I am 10 years old. What are your hobbies? شو هن هواياتك؟ شو هن هواياتك؟ منقول I like to swim، أحب السباحة. I like to play the piano، بحب العزف على البيانو، أو to play basketball، كرة السلة. مستعدين تنتعلم سوا اليوم؟ اليوم في عنا صديقة جديدة اسمها ميزي. ميزي بدها تعلمنا بعض الأضداد، some opposites، وكمان بدنا نجرب نكتب كم جملة سوا ونتهجى كم كلمة. Are you ready؟ نسمع لأغنية مع بعض وأنا برجع لكم. Red, yellow, pink and green, purple, orange, blue. I can sing a rainbow, sing a rainbow too. Red, yellow, pink and green, purple, orange, blue. I can sing a rainbow, sing a rainbow too. Red, yellow, pink and green, purple, orange, blue. I can sing a rainbow, sing a rainbow too. Come and sing with me. Red, yellow, pink and green, purple, orange, blue. I can sing a rainbow, sing a rainbow too. وهلا أصدقائي إجا الوقت تنقرا بعض الكلمات. Let's read some words. طلعوا منيح على اللوح. بأول صورة عندي الساعة. ساعة يعني clock، بال English بقلها clock. رح اكتبها. أما هون فعندي ايدتين عم بزقفوا، يصفق أو أصفق يعني clap، clap. أما هون فعندي غيمة بقلها cloud، cloud. وهلأ انتو بدكم تذكروني شو يعني يتسلق أو أنا أتسلق، أخذناها بالحلقات السابقة. Climb، climb يعني أتسلق. وبالآخر عندي مهرج، مهرج يعني clown، كلكم بتعرفوها أخذناها من قبل، clown. فإذا اسمعوا منيح، open your ears، اسمعوا. Clock، clock، clap، clap، cloud، cloud، climb، climb، clown، clown. شو اللي عم ينعيد بالأول دايماً؟ كل، the letter C and the letter L. طلعوا منيح، رح احطهم بلون تاني. The letter C, the letter L. The letter C, the letter L. The letter C, the letter L. وهون كمان، وهون كمان. تتذكروا كيف كنا نكتب the letter C capital form and small form؟ فإذا capital C كنا نكتبها مثل semi circle بين الخط الفوقاني والخط التحتاني، والسمول c كتير هينة مثلها بس بين الخط النصاني والخط التحتاني، الشكل التالي. أما the letter L فكمان capital and small. ال capital مثل ما اتفقنا قبل بنكتبها straight line لتحت وبعدين بنحط لها cursive بالشكل التالي، وال small letter L كتير هينة line من فوق لتحت. فإذا بكل الكلمات كان عندك كل، clock، كل، clap، كل cloud، كل climb، كل clown. خلينا نقولهم مع بعض. طلع نجرب نتهجاهم. منبلش the letter C، لفظتها هون ك. The letter C لفظتها ك، وال كل، كل و O كلا. وبتتذكروا قبل أخذنا إنه لما يكون عندي C و K بلفظهم ك، كلو ك، كلو ك، ساعة. أما هون فعندي the letter A بس ما لفظتها the long A، لفظتها a short A. قبل أخذناهم عنا ال A إلها long A لما ألفظها A، أو short A لما ألفظها A. مثل هون كله وآ، كلا، the letter P، ب، clap، clap، I clap، أنا أصفق. أما هون فعندي، طلعوا شو عندي بالنص، O و U. تتذكروا شو بنلفظهم؟ أخذنا قبل O U بنلفظهم آو، بنلفظهم آو، كله، كله وآو، cloud، the letter D، د، cloud، cloud يعني غيمة. أما هون عندي the letter I، كله و I، cly، cly، م، climb، ب، climb، climb. فإذا كله، I، cly، م، climb، ب، climb يعني مثل I climb أنا أتسلق. وهون عندي مهرج كله، وال O وال W مثل ال O وال U كمان بلفظون آو، بتصير clown، clown، مهرج clown. فإذا clock، clock، هول لفظتهم اثنيناتهم، ك صارت clock، كلا، كله، آ، clap، كله وآو، cloud، كله I climb، climb، كله وآو clown، clown مهرج. فإذا 5 words، 5 كلمات. clock ساعة، clap مثل I clap أنا أصفق، عندي cloud غيمة، climb مثل I climb أنا أتسلق، clown مهرج. خلينا هلأ نجرب نستخدم 3 كلمات منهم ب3 جمل. أهم شيء لازم يكون عندنا verb بالجملة. بلش بأول كلمة cloud. إذا بدي أقول الغيمة هي في السماء، شو بقول؟ The cloud، the cloud is in the sky. استخدمت verb to be. The cloud is in the sky يعني بالسما. فإذا the cloud is in the sky. طلعوا هون the letter K، فيي اكتبها بالشكل التالي مثل ما تعلمنا قبل، فيي اكتبها هيك، اثنيناتهم نفس الشيء. فإذا the cloud is in the sky يعني الغيمة هي في السماء. أما إذا بدي أقول القرد يتسلق الشجرة، شو يعني قرد؟ The monkey، تتذكروا؟ The monkey، قول the monkey يتسلق climb. بس انتبهوا منيح، محل monkey هو حيوان، شو في يحط محله؟ it للحيوان أو للشيء. The monkey هو محله بحط it لأنه حيوان. فإذا it، بقول أنا it climb أو it climbs. It climbs بال present عم بحكي. القرد يتسلق، بزيد لها s. The monkey climbs the tree، الشجرة. أما آخر جملة فبدي أقول عن ال clown، بدي أقول إنه المهرج عم بيصفق إيديه، عم بيزقف. The clown شو يعني يصفق؟ أخذناها هون. Clap، clap. The clown clap، صح هيك؟ بزيد شي s هون. عندي the clown المهرج، شو بحط محل the clown أنا؟ I أنا؟ لا، بحط you أنت the clown؟ No، the clown هو إذا كان صبي، أو هي إذا كانت بنت مهرجة. رح أحط أنا he. The clown he claps، لازم زيد s. فإذا the clown claps إيديه. شو يعني إيدين؟ Hands، his hands. The clown claps his hands، يعني يصفق، عم بزفق، عم بيسقف بإيديه. وين ال verbs عنا؟ بأول جملة the cloud is in the sky، يعني الغيمة تكون في السماء. Verb to be is أول verb. هون عندي the monkey climbs the tree، يعني القرد أو السعدان يتسلق الشجرة. وين ال verb؟ يتسلق، شو عم يعمل؟ عم يتسلق. وهون عندي the clown المهرج claps his hands، عم بيصفق بإيديه. Claps يعني يصفق. شو عم يعمل ال clown؟ عم بيصفق. لما أسأل شو عم يعمل بسأل عن ال verb. شو عم يعمل ال clown؟ عم بيصفق. Claps هو ال verb. فإذا اكتبوا الكلمات على دفتركم، جربوا تتهجون لحالكم، وما تنسوا عندي the letter C، the letter L لفظتها هون ك، كل، كل، clock، كل، clap، كل، cloud، كل، climb، كل، clown مهرج. ما تنسوا الكلمات وجربوا انتوا لحالكم تكتبوا جمل. أنا برجع لكم بالفقرة الأخيرة. Climb, clown, cloud, clap, clock, تتذكروا أصدقائي صديقتنا ميزي؟ بدنا نتعرف اليوم على ميزي، وميزي بدنا نتعلم معها الأضداد. هيدي صديقتنا ميزي، بدنا نقرأ عنها بهيدا الكتاب. ميزي big، ميزي small، ميزي hot، hot يعني حار، طقس حار. ميزي cold بارد. فإذا شو ضد hot؟ Cold. ميزي hot، ميزي cold. ميزي slow يعني بطيئة مثل turtle بطيئة. ميزي fast مثل ال tiger سريعة. فإذا شو ضد slow؟ Fast. عندي ميزي black أسود، لون الأسود، شو ضده؟ اللون الأبيض. ميزي white، فإذا black white. ميزي alone يعني وحيدة ما مع حدا. أما هون ميزي together يعني معا، شو معها كمان؟ رفقاتها. فإذا عكس alone وحيد، together معا. ميزي thin يعني رفيعة. أما هون ميزي thick عكس رفيعة، thick يعني تخينة. ميزي push تدفع، push تدفع، عكسها ميزي pull تسحب. تدفع push، تسحب pull. ميزي spots يعني نقط، نقطة هيك، شفتوا كيف؟ ميزي stripes، stripes هن مش النقط، هن الزياح لما يكون عندنا stripes مثل تيابها لميزي. فإذا spots stripes، spots stripes. هون عندي ميزي in يعني بالداخل، in، ميزي out برا في الخارج، in out. ميزي happy يعني مبسوطة سعيدة، ميزي sad حزينة. فإذا شو عكس happy؟ عندي sad. ميزي fluffy يعني منفوشة، طلعوا كيف؟ ميزي fluffy. عكسها ميزي spiky، مثل الشعر ال spiky بيوقفوا هيك، طلعوا الفرق، هون fluffy وهون spiky. أما هون عندي ميزي wet يعني رطبة، رطب wet. هون عندي ميزي dry جافة أو جاف، فإذا عكس wet dry. هلا عندي ميزي stop تتوقف، ميزي go تذهب، stop go، stop go. أما هون عندي ميزي day نهار، ميزي night ليل، نهار ليل، day night. هلا عندي ميزي tall يعني طويلة مثل الزرافة، ميزي tall، ميزي short قصيرة قصيرة، ميزي tall، ميزي short. ميزي one وحدة، ميزي many يعني الكثير أو عدة، ميزي أكثر من وحدة، one many عكسها many، one many. ميزي clean نظيفة، ميزي messy فوضوية، طلعوا كيف؟ عاملة فوضى وموسخة حالها، فإذا clean messy، ميزي clean، ميزي messy. ميزي fly تطير، ميزي swim تسبح، fly تطير، swim تسبح. ميزي young يعني يافعة أو يافع young، ميزي old عجوز عجوز، فإذا young يافع، old عجوز. إذا بتتذكروا هول كلهم أخذينهم نحن من قبل. ميزي nothing يعني ولا شيء، nothing ولا شيء، ضده ميزي everything كل شيء، ميزي nothing ولا شيء، ميزي everything كل شيء. بالآخر عندي ميزي light، light يعني مضوي أو ضوء، ميزي dark مظلم مظلم dark، فإذا light dark. وهون عندي ميزي goodbye goodbye. فإذا خلينا نرجع نمرق على السريع على الأضداد يلي علمتنا إياهم ميزي. نفتح من الأول. ميزي big، ميزي small. ميزي hot، ميزي cold. ميزي slow، ميزي fast. ميزي black، ميزي white. ميزي alone، ميزي together. ميزي thin، ميزي thick. ميزي push، ميزي pull. Maisie spots, Maisie stripes, Maisie in, Maisie out, Maisie happy, Maisie sad, Maisie fluffy, Maisie spiky, Maisie wet, Maisie dry, Maisie stop, Maisie go, Maisie day, Maisie night, Maisie tall, Maisie short, Maisie one, Maisie many, Maisie clean, Maisie messy, Maisie fly, Maisie swim, Maisie young, Maisie old, Maisie nothing, Maisie everything, Maisie light, Maisie dark, Maisie goodbye. بدنا نتذكرهم منيح للأضداد، بعض منهم اخدينهم قبل وساعدتنا ميزي تنعمل revision عليهم، مراجعة، والبعض جداد. تذكرون منيح واكتبون على الدفتر تبعكم. إن شاء الله تكونوا تعلمتوا بهيدي الحلقة أشياء جديدة وحلوة. أنا بودعكم وبشوفكم بالحلقة المقبلة. Bye. This is your ball, this is my doll, that is your bag, that is my tag. This is so fun, let us run under the sun and eat some bun. That is a bug, that is my mug. Give me a hug, standing on a rug. He is a dad, he is so sad because his lad lost his pad. This is so fun, let us run under the sun and eat some bun.